توفي الفنان المصري القدير صادق قليني مساء اليوم الخميس إثر معاناته من أزمة صحية مفاجئة. وحرص عدد كبير من أصدقاء المطرب صادق قليني على نعيه، حيث كتب أحدهم عبر موقع فيسبوك: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم اغفر له وارحمه يا رب العالمين. في ذمة الله الراجل الطيب صادق القليني. وكتب آخر: إنا لله وإنا إليه راجعون. توفي صديقي العزيز صادق، البقاء لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفنان الراحل صادق قليني بدأ مشواره الفني مع فريق القطط الصغيرة الذي ضم نخبة من رموز الموسيقى، منهم الفنان الراحل عزة أبو عوف والموسيقار صبحي بدير. وقدم الفنان الراحل صادق قليني العديد من الأغاني مثل أغنية ربك هو العالم، وهي من ألحان أحمد منيب، وأيضا موعود أنا بيكي، ويابو العيون، والطمني، وهمس المذمار، ويا حلوة شيل النضارة، وغيرهم الكثير من الأغاني. وولد المطرب المصري القدير صادق قليني في مدينة القاهرة، وتخرج في الجامعة الأمريكية، وقدم العديد من الأغاني التي اشتهر بها، أبرزها ربك هو العالم، وزاع صيته خلال غنائه في الخارج.